السلام عليكم خوتي احبابي اصحابي، تحياتي لكم. رانا في منطقة الرمبله وحنا جاهزين، لقينا خوتنا معنا هنايا. السلام عليكم شبيبة. وعليكم. واش راكم لاباس؟ راكم لاباس عمي صالح؟ راكم هدايا. تخواو ان شاء الله تخواو. نسلموا على la famille، على الجيران، على ولاد حومه كاع، على الناس كاع اللي يحبونا. واش نقولوا لكم، توحشناكم حنا ثاني وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. وش نقول لكم، هو معنا اخونا صالح. السلام عليكم خوتي، ربي يحفظكم يا خويا ودعوا لنا بالخير، هذا ما كان. وربي ان شاء الله يسهل علينا نروحوا نشوفوا والدينا، هذاك هو الصح. والناس كي تحبنا الدنيا وما فيها خويا. ربي يحفظكم. ربي يحفظكم. شبيبة l'artiste. علي شباب زون، علي شباب زون. اخويا انا يا خويا نسلم على ناس سيدي حياة وناس باب الواد بزاف بزاف، راك فاهم، ونسلم على دارنا وخاوتي وحبابي والناس كاع اللي يحبونا، ورانا هنا في برشلونة. والناس اللي يشوفوني نتمنى لهم يا خويا ان شاء الله كما يقول لك اللي يحب يجي الغربة هذه، انا جينا وشفناها. واش نعطوا لهم conseil، كاين اللي يجي في الهار في l'aéroport يفريها، وكاين اللي يجي يا عمي صالح والله غير 30 سنة وهو في الكرتون هو يدور. راكم شفتوهم انا؟ شفناهم عمي صالح. حنا رانا ولاد حومه، انا نسكن في عندنا، انا نسكن في سيدي حياة، انا 700، حنا كاع ولاد عندنا جاي يخرجوا لك ليلين جاو يضربوكم كيف كاع ولاد عندنا جاك، فاهم عمي صالح. حنا نسلموا على الناس اللي يعرفونا، فاهم. جينا لهنا لبرشلونة نفرش خالتنا عندنا صوالح ومنا. ربي يقدركم ان شاء الله. ربي يحفظك عمي صالح ان شاء الله. خوا ربي يقدرنا ان شاء الله نفرش صوالحنا هنايا وانا طالعين ان شاء الله لباري، فاهم. تلقى بربس. تلقى بربس. الحومه الحومه. كيما بالك كيما تشوف بالك. لا تشوف يما الوالدة الوالدة يما. واش نقول لك؟ نقول لك وليدك ما تكسرش راسك، راه عايش bien، راه عمي صالح يقول لك بابا ان شاء الله يا ربي يطول في عمرك ونلحق بيك ونشوفك في الحياة، وان شاء الله تكونوا بصحتكم وربي يقدركم ان شاء الله ويثبتكم على الدين والطاعة ان شاء الله، وربي يقدرنا ان شاء الله ونهبطوا نشوفوكم بكم براقينا تفرحونا، واللي حبنا ça fait plaisir، واللي حبنا نحبوه، واللي كرهنا نحبوه، ونحبوا حنا كاع الناس، ما عندناش العديان الحمد لله يا ربي. ربي يحفظك. وين صالح؟ كيما مهمتك حبابك. خويا شو انا شو نقول لك يا نقول لك حاجة، ربي حنا الحاجة الاولى اللي نقولها لخوتي، ربي ان شاء الله يسهل علينا، وربي ان شاء الله يسهل على كل واحد هو مغبون هنا في اوروبا، وراهو شغل اللي راهو اي انسان يا اخو راهو مغبون، ربي ان شاء الله يسهل عليه يا خويا. والميمه الميمه اللي كيما يقول لك الميمه ديالي ربي يخليها لي، وربي يخليها لي ان شاء الله تاج فوق راسي، وربي يحفظها، وربي يحفظ كاع ولاد حومتي والرجال خويا. حيي لي الرجال والرجال، وتحية عمي صالح. وبارك الله فيك. صالح تحية عمي صالح. عمي صالح شنو نقول لك، ميمتي العزيزة على بابا الله يرحمه عمي صالح، قالت لي غير ميمتي وميمتي ربي يخليك لينا ان شاء الله وربي يحفظك، والحمد لله كبرتينا وانا رجال ورانا هنا في برشلونة، رانا في غربه، ربي تخوه وربي يقدرنا كاع ان شاء الله. حنا كاع خاوه عمي صالح، حنا هنا في الغربة كاع خاوه عمي صالح، on est là ما تسكتو. ربي يقدركم كاع عندنا جا كي باب الواد كي شامونا في 40 ولاية 40 ولاية كاع خاوه عمي صالح، وكاع نترافدو ويكذب عليك في الغربة يقول لك هذا ما يعاونكش، هذا ما يعطينكش، هذا ما يعطيكش كاع l'euro، وزعما طلابين non هذيك في البلاد. رزق بيد الله ما تخافش. هنايا الحمد لله عمي صالح. حلبوك عمي صالح، تدخل جديد، تدخل restaurant تقول لهم ما عنديش انا حاب ناكل، يمدلك في البلاد، في البلاد تدخل تقول له ادخل ناكل ما عنديش، يشوف فيك بيت الوجه تاع ربي يهديهم. عمي صالح بغيت نقول لك ثاني حاجة ثاني مهمة ثاني، هنا في الغربة، هنا كاع في l'Europe complet، شوف الزوالي، الزوالي اللي ما الزوالي هو اللي يرفدك، هذه بديرها في راسك. الزوالي اللي ما عندوش، تلقى ما عندوش même pas بالك وين يرقد، هو اللي يديك يوري لك كدا منا ويتهلا فيك. ربي يفرج عليك. تحية الزوالي. حنا الزوالي الزوالي عباده. واش رانا نشوفوه، واش رانا نشوفوه عمي صالح، رانا نشوفوه في البلاد ماهوش عاجبنا الحال يا خويا، les crimes هذا يقتل في هذا، ها المواس، ها الزومبي، ما نعرف انا نشوفو فيهم في اليوتيوب الزومبي كاشيات. لا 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 والله بالك راكم تعرفونا، باينة بلا كنتو يعرفونا الصوالح هذيك اللي كنا نديروهم في البلاد. لا لا ما كاش خوتي، هما اللي كاين بزاف هنا في l'Europe، كاين كلش. شو الحوايج اللي تحب تخطر فيهم راسك كاع كاين هنا، بصح تجي لهنا والله غير تتربى. اقسم بالله. الا كنت اسمع، الا كنت تعرف تسير تربى، والا كنت ما تعرف تسير كمل عليها. كاين عباد 50 سنة 60 سنة عمي صالح راحوا فيها. ربي يثبتكم خاوتي، تهلاو في روحكم. واش نقولوا يا صالح، قولوا لي ماتوا كاع هنا في الغربة ولا في البلاد. ربي يرحمهم والله يعطي الصبر لوالديهم. الله يرحم. راك تشوف الضربة الاخرى كان واحد عمي صالح مات في الالمان على كل حال، قاسو TGV هو على كل حال. وين في الألمان؟ في الالمان وليد رغايه على كل مسكين حال. ربي يرحمه ان شاء الله. الله يرحمه، هو وليد باب الواد. وكاين ثاني واحد او في الله يرحمه. يسمح لنا اللي غلطنا معاه ربي ايوا، واللي حبنا نحبوه، واللي حبنا نحبوه، واللي يكرهنا نحبوه ثاني. عمي صالح، عمي صالح يدعوا لنا ان شاء الله، دعاوى يفرج عليكم. ربي يفرج علينا. عمي صالح روكار كدايا ليك لي نظام دعوه. هذا الرملة، حي الرملة، اسم عربي. ها الله بعدكم، الله بعدكم. ربي يحفظك. Gracias, amigos, Santiago. Adiós, amigos. Adiós, amigos.